نشكر الشاعر بدر بن محمد السبيعي. أما الآن مع الشاعر فهد بن عتاب القمي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير. عاد عيدت يا جوسي عقب طال صيامي، أسعد الله عند هاجوسي وعند الهامي، فاح ما هداك تيما بين حب ضلوعي، ما برهود زلال سعد عن أفضامي. البداية ببتدي باسم الولي خالقنا العظيم، المرتجى المتعالي المتسامي، ويا صلاة الله على وجه الرسول محمد نصرة الدين الحنيف، محطم الأصنامي وبعد ذكر الله وذكر المصطفى العدناني. يا سلام الله عليكم والسلام إلزامي، يا سلام الله على مرهب ولابت مرهب، هم حق المدح والجلال والإكرام، لابتن يشهد لها السيف الحدب والشلفة، عودهم هي الصليب وغمرهم قدامي. وانت يا مرهب فخرنا جعل فالك طيب والبقوم ربوعك الوابين يضرغامي، وانت يا مرهب فخرنا جعل فالك طيب والبقوم ربوعك الوافين يا الضرغامي. وقفوا لك كلهم ما غاب منهم واحد، اعتنس بالله ثم بحيد المنيف الزامي، افتخر وقرب صوتك يا عريب المجنى بقمي، والمجد مجدي والسعد قدامي، كل منا كان اخو لبقمي ثاني، سن جدي نامر وجدك يا مرهب سامي، وانت شرفت القبيله بيض الله وجهك بين شعار كبار ولجمه الحكامي. انت يا مرهب ولا ننسى ما قدم عابه، ترثت النظام تعداها ولا تنظامي، كل منهم لا تعزو بجده المرزوقي، راحت الارواح سلعه في يد السوامي. وقفته بين الصفوف الى حساب الحاله، خل عادل يا نوى خصمه بجرح دامي، عابهم مرهب ولا ننسى لذيذ الفزعه، صام للوقفات قام بدون ذكر سامي، من كرمه ومن حمين تطبخ في راسه، ما يبى لجه ولا يبغى نفوذ اعلامي، جعل يفدونه مكنزت الريال النايم، فزعته تهرج بالعربان يا موشامي. الجنيبي عدت له كابر عن كابر، من هو مفزوعه وقعيطه وحظه قامي. يا حمود انت السعد كله وعز وهيبه، ويا عساك بزود خير عام يردف عامي، قلت ها انا اسمي ورايتي مرفوعه، ودخل جدي تاج راسي مجردي وحزامي. لا تسامي والفخر من حيث كنا حاضر، مجدنا يتعب كتاتيم وكتب واقلامي، دون حسكات الاوبر وحدودنا رداده اختصاصا بالهجوم ولطمه الاخصامي، دون حسكات الاوبر وحدودنا رداده اختصاصا بالهجوم ولطمه الاخصامي، وكثر ما فينا من الفريس والدفاقه، عندنا للشعر شعار وشعر واعلامي، وانتم وحنا بني عم وفخرنا واحد، وجمعنا جمعنا على العدوان موجه طامي، انشد التاريخ عنا يوم طاش الباشا واحتسانا بالعتاد وجيش المترامي، سطر التاريخ مجد للبقوم يشود منه زادت نسبة الاتراك فليتامي. ابتدينا والبداية بالولي سبحانه، وانتهينا في النهايات السلام اختامي، وسلامتكم عرون عبصر. نشكر الشاعر فهد بن عتاب القمي، والآن مع الشاعر فهد الكود أحد الشعراء المشاركين في برنامج الشاعر العرب في موسمه الثاني. بسم الله الرحمن الرحيم، أسعد الله أوقات الجميع بالخير والمسرات. أنا فهد بن مبارك مكود ولد حطانة، معلكم زور باسم قبائل قحطان كافة، أقدم أجمل آيات التهاني والتبريك لقبائل القدوم عامة، وخاصة للشاعر مرهب القمي والشاعر عابه المرزوقي، كما أتقدم بالشكر للشيخ فيصل بن ناحي الغرمول والشيخ شباب الغرمول، وأيضا لا أنسى الشاعر عابه القمي عابه المرزوقي القمي، اللي يوم شفت له باطه
نقدمها لابن عمه وفي نفس المسابقة والله أنا شايش الراسي، الله يبيض وجهه ولا يتستغرب لا عليه ولا على ربعه. أما الرجل الذي والله احنا يا أقحطان احنا نضغطكم يلقوم عليه أخوي السعد الله يبيض وجهه والله كثر من أنباره، قلت لي بيتين وأنا جاي أقول لاحت بروق المواقف يوم حن الرعد واللي ورد جمة الماء لازم يرتوي كل نعاين سجله قبل ولا بعد والمرقلة تستوي وأحيان ما تستوي بعض الرياجيل لا واعد يجيب هالوعد صميد عن في مواقيفه وعزمها قوي وبعض الرياجيل مهما قام ولا قعد محالة أهل الرداء تطوي حبالها طوي واللي ما يقف واللي ما يقف مثل وقفة خوي السعد لا يشغل الناس في قولة تراني خوي. أما القصيدة اللي تخص القوم أنا والله ما جاني الخبر إلا البارحة من رجال راعي معروف علي وهو الشاعر عبد الله بن مرهب القمي وهو راعي الأوله وحضرت الليلة وعندي قصيدة في القوم أقول الفرصة اللي نحتريها كل ليل وكل يوم الحمد لله يوم حانت في بداية عامها يلا هجب مني بحظ مع هالأبطال يقوم وقف مواقيف الرجال اللي وفت بسهامها يلا هجب مني بحظ مع هالأبطال يقوم وقف مواقيف الرجال اللي وفت بسهامها وأنا باسم قحطان سقت القاف عاني ومعزوم أهل البيوت النادرة تبصم هنا ببهامها ويا باسم قحطان سقت القاف عاني ومعزوم وأهل البيوت النادرة تبصم هنا ببهامها سلام يلي قسمكم يبقى من خيار القسوم وسلام يا ربع نتلومس من وقف قدامها وسلام يا كبار الهقاوي يا قويين العزوم وسلام يا قوم تقود المرجلة بخطامها وسلام لرجال المواقف والعوايد والسلوم سوى البقوم اللي على العليا ترفع لامها وسلام لرجال المواقف والعوايد والسلوم سوى البقوم اللي على العليا ترفع لامها يوم الزمان اشهب وفي الميدان هازم ومهزوم كم صربت من فعلكم جار المعارك ضامها وشلون صفحات الزمن ما تفتخر باسم القوم والدم الاحمر حبرها والمرهفات اقلامها وشلون صفحات الزمن ما تفتخر باسم القوم والدم الاحمر حبرها والمرهفات اقلامها وشلون ننسى راعي الشرفة وابن هدل القروم وابن نحي والشيخ ابن غنام روس اعلامها وشلون ننسى راعي الشرفة وابن هدل القروب وابن محي والشيخ ابن غنام روس اعلامها وهندي وابن قلشان واثنى ايام في عال الرجوم وقطران والبحاج وابن منيس في مقدامها وهندي وابن قلشان واثنى ايام في عال الرجوم وقطران والبحاج وابن منيس يوم ازحامها وناجي وابن ضاوي وابن مسعد من الزحت الخصوم ولاهب وابن مصلح وصلى الله الفخر مقدامها انتم اسهم الا المنايا يوم تردها السوم وانتم ظهور الا السواني يوم شد حزامها انتم اسهم الا المنايا يوم تردها السوم وانتم ظهور الا السواني يوم شد حزامها وانتم يوم الطيب لولا الطيب في الدنيا يموم وانتم زمام الطايله لو تنعرف بزمامها تاريخكم يبقى على صدر السماء مثل النجوم وابطالكم ما هي بتفنى لو تبيد عظامها تشهد لكم الاتراك والباشا وتاريخ يدوم وتشهد لكم كل السنين ليالها وايامها تشهد لكم الاتراك والباشا وتاريخ يدوم وتشهد لكم كل السنين ليالها وايامها قلته وانا ماني بنقص قدر قوم من عند قوم الله ولا زلت لسان اللامها اللي لامها سلامتك نتقدم بجزيل الشكر للشاعر فهد المكودر احد الشعراء المشاركين في برنامج شاعر العرب الموسم الثاني
أما الآن مع الشاعر جزا بن سفر الشدادي الحارث. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا والله ما ماني محضر شيء لين جيت هنا، لكن يقولون من حضر تكلم. عندي بيتين لأخوي الشاعر مرهب، أقول الاسم مرهب والملامح بشوشة والشعر حكمة والمراجل مواريث، ويستاهل الناموس رجل يحوشه وإن كانها غابة تعشيت يا ليل. أما فيما يخص القبيلة والعزيمة أقول أبدأ بذكر الواحد بدون ثاني، الواحد المعبود علام الأسرار. أبدأ بذكره قبل بدع المعاني، أصوغها صوغ الذهب عند بيطار. بدعت قاف طعني مع عصاني يوم القوافي تشتكي ظلم شعار، ومن يوم جاني داعي إلا رحماني عرفت مضمونه وأضل الأفكار. ومما طرف البال عبر لساني، وسجلت منها بالقلم بعض الأسطار. حق علي جاوب اللي دعاني، وجيه لو دونه مشقات وأخطار. ولا يترك الواجب يكود الهداني، ما يدري أن الوقت بالناس دوار. هذه وصايا جدي اللي كساني، ثوب الفضيلة ضافي نواف الأشبار. شداد بن مفلح عريب المجاني، الضيغمي معروف في كل الأقطار. وحنا بني شداد راسك حطاني، والحارثية غرم ورجال وديار. دار حميناها بحد السناني، لجن هارم في روغة الأبصار. نقدم اللي اصطكت في حوض الجباني، نحمي ثراها فوق صيلات الأمهار. يا كم نثرنا دونها الدم قاني، ويا كم سكن فيها من الناس الأخيار. أخيار ما فينا هزال وسماني، حيث الثمر طيبة على طيب الأشجار. وينشد على التاريخ قاسي وداني، الحر وكره ما نجب كود الأحرار. والطيب يشملكم ظهور السواني، ما قلت غير الصدق تأكيد وقرار. نعم الرجال بقوم في كل شاني، جيراننا صدقاننا وهم الأبرار. أهم القروم إن جاء نهار الطعاني، وهم الدليل بليل ثم بها قمار. وصلوا على الهادي بسبع المثاني، عد الحجيج وعد من جاء زوار. وسلامتكم. خلاص.